Bon, هاي. هذه assemblée تحترم، ماكش monter l'assemblée، اسكت. هذه l'assemblée ماكش monter l'assemblée، سي حاج ريح tranquille. D'ailleurs كاين بزاف الناس اللي ماش في l'assemblée هنا، لا خليتهم دخلوا وراهم قاعدين. La preuve اللي هكا هو مش monter l'assemblée. هنا يقعدوا الى les membres de l'assemblée يتكلموا، وحنا l'assemblée elle est souveraine، واللي بريزيديها c'est monsieur باعمر. نطبقوا القوانين. كاين candidat واحد راكم خايفين. جبد ال PV، جبد ال PV. ما كاينش candidat، كاين candidat واحد راكم خايفين ما يفوتش. Y a pas de candidat، وين راكم؟ كاين الناس اللي ما عندهمش الحق، كاين واحد اول مرة يجي l'assemblée راح يفوت، mais c'est pas normal. انا ماني ضد واحد، ماني contre واحد، ما ماني مع واحد. انا مع تطبيق القوانين تاع الفيفا et la Fédération algérienne de football. يا جماعة نوبليس، التاريخ ما يرحمش، ما يرحمش تاريخ. نوبليس، روحوا les assemblées électives، جيبوا الناس اللي عندهم الحق ويترشحوا. انت بالمكتب تاعك، وانت بالمكتب تاعك، اللي عطاه الصندوق الله يسهل عليه. اسمع، نعرف كانوا باش نعرفوا الواقع. هذا football، اسمع، هذا مو دستور، اسمع، هذا مو دستور، ما قوانين الجمعية، ماشي سؤال تاع الدولة. قرار الجمعية العامة سيادي. اسمع، كل واحد يخدم في المصالح تاعو. انا aussi عندي ال club تاعي CSMS، نسحق centre formation تاع les jeunes. شكون اللي مش موافق باش توصل الجمعية العامة؟ سمع سمع، اللي موافق ولا اللي ماشي موافق؟ اللي ماشي موافق. اللي ماشي موافق. اللي ماشي موافق. واش مشكل؟ حسب لا المحضر القضائي. اللي هذا ماش موافق، روح دارهم. انا نديرها انت ما كنتش تحضر، انا هنا ولا نهضر. الجماعة اسمع، الجماعة اللي ضد باش الاشغال تاع الجمعية العامة تتواصل. اللي ضد باش الجمعية العامة تكمل، كاين انتم ديروا معاهم. الجماعة الصاله تخرج وبلي كارت، اللي عنده الحق يحضر يخش، ما عندوش الحق ما يخش. Point barre، هذه هي. ما كان حتى مشكل، الصحافة يقعدوا، الجماعة اللي ما عندهمش الحق يخرجوا خلاص، هيا باش يقعدوا غير الناس وتقعد الصحافة، تحوسوا الصحافة، هي قاعدة الصحافة، بصح الناس اللي ما عندهمش الحق في ال vote ما يقعدوش، يتفضلوا خلاص. كيف انا مانيش élu في l'assemblée ordinaire؟ انت مانيش فاهم ال PV تاع la fédération، نعطيولك ال PV تاع حنا دوك نمدو la liste les noms تاع الناس اللي عندهم الحق تاع الجمعية العامة في الانتخاب، ونمدو واحد 15 ولا 20 minutes نخرجوا باش من بعد و la presse قاعدة ويشوفوا، والصندوق هو اللي نظن بلا هذا ما كان. Donc نمدو les noms ونرفعوا الجلسة ونوليو بعد 20 minutes ولا نص ساعة. ما داش ها قاعد تبيع في ولاية كاملة، حتى اثنين 15 ها.